السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي كتواجدوا في التجزئه ديال الشروق في العوامه. كاين اخوتي عندي هنايا بزاف د البقعة ديال الارض للبيع، الثمن ديالو مناسب اخوتي. التجزئة مسلمة نبني، التجزئة راه ساكنه. انت كتشوف الناس هما كيبنيو هنايا، الناس ساكنين هما، اللي كيبني، اللي كيحفر بالتراكس، اللي كيسقف، اللي كلشي هنايا. التجزئة عامره، الثمن ديالها مناسب اخوتي. هاهي فين هي، عندي هنايا 78 مترو، عندي 75 مترو، عندي بزاف د البقعة. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش دير المعلومة الصحيحه. تجزئه مسلمة نبني، اشري وابني، الثمن ديالها مناسب. ما كاينش شي تجزئه كتباع بالثمن مناسب بحال هاد التجزئة هادي. هاد التجزئة هذا بوسيتو د الماء ديال هنايا اخوتي، الثمن ديالو مناسب. كاينه هاد البقعة هادي اخوتي فيها جوج الواجهات، الشارع ديال 12 من هنا والشارع 12 من هنا، فيها 78 متر، جوج الواجهات. الثمن ديالها اخوتي 5500 درهم، 78 متر، شري وابني، ثمن مناسب، تجزئه عامره. تبعوا معايا الفيديو تاع الاخر باش نوريكم طروفه اخرى. كاين هنايا اخوتي، كاين على الطرف الارض هذا فيه 100 المترو، جوج الواجهات. هذا عنده جوج الواجهات، 100 المترو، مربعه جالسه، جوج الواجهات، الثمن ديالو 6000 درهم للمترو. كاينه 100 المترو لاصقه فيها، الثمن ديالها 100 المترو لاصقه فيها، عندها واجهه واحدة على الشارع ديال 12، الثمن ديالها 5000 درهم للمترو، فيها مفاهمه. هذا جوج الواجهات 6000 مترو. تبعوا معايا فيديو نوريكم الطريفات اخرى. كاينه الطريف هذا اخوتي، جوج الواجهات، 75 مترو، 75 مترو، جوج الواجهات، شارع ديال 12 و 12، الثمن ديالو اخوتي 6000 درهم، جوج الواجهات، 75 مترو. كاين هذا هو فين هو واجهه واحده، عنده واجهه واحده، 75 مترو، الثمن ديالو اخوتي كيقول مولا فيها 5000 درهم، فيها شي بركة قليله د المفاهمه. تبعوا معايا الفيديو نتاع الاخر، راه باقي بقيعات. كاينه الطريف هذا اخوتي عاود فيها 75 مترو، 75 متر، عنده تيراسه الطوموبيلات قدامه، هذه تيراسه الطوموبيل، والشارع 12 هو فين هو جا لاصق في الدار. الثمن ديالو 4400 درهم، فيها شي بركة قليله د المفاهمه، الثمن مناسب، محتاج بفلوس مولاها. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، راه وريتكم دابا خاصة طروف هذا الارض اللي وريتكم دابا هنايا، كل حاجة بالثمن ديالها. تبعوا معايا الفيديو غنوريكم واحد الطرف على الشارع د العشرين. كاين هذا خوتي على الشارع د العشرين، الثمن ديالو مناسب. كاين جوج طروفه فين هما، واحد على الشارع د العشرين تجاري، تجزئه عامرة خوتي كما كتشوفوا معايا، تجزئه عامرة بالسكان، شري وابني، الشارع د العشرين، الثمن ديالو مناسب. هذا فين هو هذا حداك الطوموبيل، فيه جوج الواجهات، الثمن ديالو 7500 درهم. هذا فين هو عنده واجهه واحده، الثمن ديالو كيبقى اخر ثمن 7000 درهم، الثمن دبي هذا مولا كيبيع. جا على الشارع د العشرين، الحومه عامرة، كلشي كيبني تبارك الله، وطريفه الثمن ديالو مناسب. كنجيب لكم الهمزات، شري وابني، محافظة التجزئة. والسلام عليكم.